السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة جلسة. يظهر على أن النقاش حامل الوطيس فيما يخص قرار محكمة العدل الأوروبية اللي حكمت بإلغاء اتفاقيات الزراعة والصيد البحري ما بين المغرب والاتحاد الأوروبي، بناء على أن ما تمش استشارة السكان ديال المنطقة وكيعنيو بها أقاليمنا الجنوبية، وطبعا كل واحد كيلغى بلغاه، وعصابة الجزائر وميليشيات البوليساريو كيعتبروه انتصار كبير، لأن هذه المسألة هذه شحال كيقلبوا عليها وشحال كيحاولوا أنهم يحصلوا على مثل هذا القرار ومثل هذا التعديل. ولكن هادو غير فقاعات. دائما ميليشيات البوليساريو كيحاولوا انهم يستغلوا مثل هذه الفرص باش يسوقوا لواحد الوهم، لانهم عايشين في الوهم. واللي بغينا ناكدوا عليه وناكدوا للمشاهدين الكرام على ان هذا قرار فعلا صادر عن محكمة العدل الأوروبية، ولكنه قرار غير نهائي، هو ابتدائي. وحنا كنعرفوا في المحاكم كاين الحكم ابتدائي وكاين المرحله الاستئنافيه، وهذه المساله وهذا القرار يعني ما غاديش يوقف العمليه راها مستمره، وراه كاين اجل ديال الاستئناف، والاستئناف غادي يكون فيه نقاش اخر. هنا دابا خصنا نشوفوا التداعيات ديال هذا القرار وردود الفعل خاصه من الاتحاد الاوروبي. فأول حاجة اللي شفناها هي داك التصريح المشترك، وهو مهم. مباشرة بعد صدور هذا القرار وهذا الحكم كان تصريح مشترك للممثل السامي للاتحاد الأوروبي للشؤون الخارجية والسياسة الأمنية ونائب رئيس المفوضية الأوروبية ووزير الشؤون الخارجية والتعاون الافريقي والمغاربه المقيمين بالخارج السيد ناصر بوريطه. وكيقولوا بانه في هذا التصريح سنتخذ الاجراءات اللازمه لضمان الاطار القانوني الذي يضمن استمرار واستقرار العلاقات التجاريه بين الاتحاد الاوروبي والمملكه المغربيه. وهذه الجمله ولا هذه الفقره جد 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 مهمه، لأنه كفهمنا بأنه هذا الشيء اللي وقع هو شأن أوروبي، نقاش أوروبي أو مشكل أوروبي. وحتى الاتحاد الأوروبي أو البرلمان الأوروبي والمفوضية الأوروبية ما متفقينش على هذا القرار. وكيقول هذا التصريح المشترك: سنظل مستعدين بالكامل لمواصلة التعاون بين الاتحاد الأوروبي والمملكة المغربية في جو من الهدوء والالتزام من أجل تعزيز الشراكة الأورو-مغربية للازدهار المشترك، والتي انطلقت في يونيو 2019. وهذا الشيء هذا اللي وقع راه ماشي جديد. هذه المسألة دائما كتطرح، وكيحاولوا هما ميليشيات البوليساريو بدعم من عصابة الجزائر كيحاولوا ما أمكن أنهم يضربوا المغرب في جميع الواجهات، وخاصة في هذه الواجهة. واستغلوا اليوم هذه الظروف وهذا النقاش اللي كان وهذا التوتر مع بعض الدول الأوروبية. وهذا علاش قلنا حنا راه كاين مشكل أوروبي. لكن هذا التصريح المشترك كيجاوب لنا بأنه الاتحاد الأوروبي كيخمم في المصلحة ديالو، وكاينين برلمانيين وكاين نقاش اللي رافض هذا القرار وكيقول بأنه كيمس مصالح الاتحاد الأوروبي. هذا الاتحاد الأوروبي اللي كيخمم في المصالح ديال التركيبة بصفة عامة، ما كيفكرش غير في المصلحة ديال دولة معينة. يعني ممكن أنه دول كتجر الآخرين لضرب مصالح المغرب وخاصة الجزائر والبوليساريو، هاد الناس اللي كيقوموا بواحد مهمة قادرة ضد المغرب.
وبالتالي اننا غادي نشوفوا غادي يكون واحد المعركه قانونيه. وهذا كيفسروا التصريح المشترك كيقول بان غادي تم اعاده النظر ولا اعاده صياغه الاتفاقيات بواحد الطريقه اللي غادي تسد الطريق على هذا النقاش. لان خصنا نعرفوا في جميع المعاملات والعلاقات الدوليه المصلحه هي المرتكز. ماشي تقول لي انت حليفي وانا حليفك ولا عندك توجه سياسي بحالي انا او هذه او انت جاري او القضايا الاقتصاديه، المصالح الاقتصاديه بالدرجه الاولى هي الفاصل. وهذه المسألة شحال من مرة أكدتها على أنه المغرب في وضع مريح من ناحية الموقع الجغرافي، من ناحية النظام السياسي، من ناحية الاستراتيجية الغاية، من ناحية التحالفات اللي دايرها، وخاصة التحالف الأخير أو الشراكة الأخيرة مع الولايات المتحدة الأمريكية وإسرائيل، فهي جرت عليه واحد مجموعة من المشاكل. ومجموعة كاين دول أوروبية اللي حسات بأن المصالح ديالها ضاعت. إذن هذه غير نوع من المناورات. واكيد اننا غادي نشوفوا انتصار للطرح المغربي، وخاصه ان المحكمه الاستئنافيه اللي كتعتبر في اعلى درجه ولا درجه اعلى من المحكمه اللي صدرت هذا القرار، انها سبق لها قالت على ان البوليساريو ما عندهمش الصفه باش يتقدموا بهذه الشكايه. وهنا بيت القصيد وخصنا نوقفوا على هذه المساله هذه اللي شرنا لها في الكثير من الحلقات ديالنا، وهي ان ميليشيات البوليساريو كتدعي على انه الممثل الوحيد لما يسمى بالشعب الصحراوي، وانا كنت دائما هذا الشعب الصحراوي في الراه. وهذه المساله هذه جا الان يوم النقاش، وبذلك كنقول على انه ميليشيات البوليساريو قدموا خدمه كبيره للمملكه المغربيه، قدموا خدمه كبيره للمملكه المغربيه من حيث لا يدرون. علاش؟ لان الامور غادي تصلح باش ما يخليوش فجوه قانونيه، لان النقاش الان والصراع والنزاع قانوني. هذه الاولى. ثانيا، هنا جات الوقت اللي خص المغرب يورك على هذه المساله هذه ويأكد عليها ويلح على انه ميليشيات البوليساريو ماشي الممثل الوحيد ديال الشعب الصحراوي. في اقاليمنا الجنوبيه ما كاينش الشعب الصحراوي، كاين مغاربه قاطنين وساكنين في الاقاليم الجنوبيه ومنحدرين من اقاليمنا الجنوبيه، ماشي شعب صحراوي. وهذا عندهم ممثلين ديالهم في المؤسسات المنتخبه المحليه والاقليميه والجهويه والبرلمان. وشفنا في 8 شتنبر كيفاش كانت المشاركه المكثفه ديال الناخبين واقبالهم على صناديق الاقتراح، لدرجه ان نسبه التصويت فقط في اقاليم الجنوبيه فقط على ما كان عليه في اقاليمنا الشماليه، بمعنى انه هناك منتخبين، هناك ممثلين ديال السكان هما اللي كتم الاستشاره ديالهم، هذوك هما الحقيقيين. وهنا الامم المتحده خاصها تراجع هذه القضيه هذه ديال ان تعتبر غير بوليساريو هو اللي كيمثل واحد جهه معينه، فالسكان عندهم ممثلين ديالهم. وكذلك هناك جمعيه اللي كتشوف بانها تمثل او مؤسسه كتمثل السكان ديال اقاليمنا الجنوبيه. اذن هذا نقاش اللي خص المغرب يأكد عليه ويصححه ويقنع المؤسسات المعنيه باش انها تصححه. ولا ادل على ذلك شي كنقولوا نسمعوا التصريح ديال رئيس جهه الداخله والذهب اش كيقول في هذه المساله هذه. المحكمة الأوروبية عليها أن تأخذ بعين الاعتبار المعطيات الموجودة على الأرض. أنتم تعلمون بأن المشاركة الديمقراطية تعرف نسب مرتفعة جدا في الأقاليم الجنوبية. أعطيكم مثال: 80% كانت نسبة المشاركة في إقليم أوسرد، وهذا إن كان يدل على شيء يدل على الانخراط الكلي والفعلي لساكنة هذه الأقاليم الجنوبية وراء جلالة الملك، وتدعم دعما كاملا الوحدة الترابية للمملكة من شمالها إلى جنوبها، وكذلك تدعم الخطوات الجبارة التي قام بها المغرب فيما يتعلق بتنمية هذه الأقاليم الجنوبية، وتدعو وهي رسالة لكل الفاعلين الدوليين بأنهم يدعموا هذه التنمية في المغرب عامة وفي جنوب
ضيف يعني ضيف في البحر الابيض المتوسط، اللي هو شريك رئيسي المغرب، شريك استراتيجي لاوروبا. ونحن كمنتخبين نحضد يعني ونشد ايدينا على انه لا بد من ان اوروبا تاخذ بعين الاعتبار المعطيات الحقيقيه على الارض، والتي كلها تشير بان المغرب وحدته الترابيه هي مساله الشعب المغربي قاطبه ولا يمكن التراجع فيها، وبان المغرب خطا خطوات كبيره باعتراف كل هذه الدول العالم. كما سمعنا الامر واضح على ان سكان الاقاليم الجنوبيه لهم ممثلين داخل المؤسسات، وهم متفقون على السياسة التي ينهجها المغرب من طنجة إلى القويرة، وكذلك أن الخيرات نتاع أقاليمنا الجنوبية ينتفع بها السكان، وهناك حياة سياسية نشيطة، وهناك تمثيلية نشيطة، وهناك نقاش وتدبير شؤون أقاليمنا الجنوبية من طرف السكان، كما هو عليه الأمر تدبير الأمور ديال السكان في الأقاليم الأخرى. شكرا تمامكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.